مشاهدينا فقرة مميزة رح نحكي فيها مع سيدين. رح أعرفكم أول شيء على الأستاذ مسامي إيشيئي يلي هو الكوميرشال وكالتشرال اتاشي للسفارة اليابانية بلبنان. ويلكم تو MTV لايف ستوديو. Thank you very much for invitation. والأستاذ فادي عون من ISKF. أهلا وسهلا فيك. كيف صحتك؟ الحمد لله. كل شيء منيح؟ الحمد لله. كيف الأيكيدو؟ ايكيدو منيح والكاراتيه منيح كل شيء منيح. موضوعنا اليوم لكن هالرياضات الفنون الإيطالية صحيح. أو الدفاعية كمان فينا نقولها لأنه تماما في فلسفة الدفاع مش الهجوم. ومبادرة قمتوا فيها ومع مساعدة السفارة اليابانية عم تقدروا تقدموا خدمات إنه تعلموا هالفنون للأولاد. صحيح. تحكي لنا شوي أكثر عن هالمشروع؟ اوكي. رح اعرفك عن حالنا، بس قبل ما اعرفك عن حالنا بس حتى احط الموضوع باطاره. نحن علاقتنا بالسفاره اليابانيه، نحن السفاره اليابانيه بتعتبر انه نحن عم ننشر الثقافه اليابانيه بلبنان. نعم. ليش؟ لانه هالفنون الايطاليه هي من صلب الثقافه اليابانيه، يعني نحن اليوم نعتبرها فنون ايطاليه بنتعلمها لحالها، بس هي باليابان هيك بيعيشوها. نعم. وبالتالي هيدي من جوهر ثقافتهم، وهن بيعتبروا انه نحن بما انه عم ننشرها بالطريقه الصحيحه فبنكون عم ننشر الثقافه اليابانيه بلبنان. وهذا التعاون صار له من سنه ال97 نحن وياهم، وحتى السفاره اليابانيه من حوالي بركي 5 أو 6 سنين امنت لنا منحه انعطت لاول NGO بالمنطقه لنا، لانه شافت قديش نحن عم نشتغل لنشر الثقافه اليابانيه بلبنان. Mr. Masami, is everything okay in Beirut? Yes, thank you very much. Do you practice any martial arts? I used to, yes, but not anymore, unfortunately. Mr. Aoun was just telling us that you consider it's a cultural thing. These sports, these martial arts are cultural heritage of Japan, and by promoting and by teaching these arts, you are spreading Japanese culture. Yes, indeed. We think martial arts is one of the most important pillars of the Japanese culture. Basically, teaching self-discipline and and also the sort of self-control, and also the harmony, and the harmony between the society and individuals. So it's basically one of the most important elements that teaches one of the most important elements of the Japanese culture. So that's why we promote martial arts in Lebanon. لكن شدد على حديثك انه بيعتبروا بتربيتهم انه هالبالانس والهارموني بين المجتمع الناس والطبيعه والغير. يعني بتعرفوا الديسيبلين باليابان شغله مهمه جدا، بيحبوا الاشياء النظيفه المرتبه، بيروحوا دغري لصلب الموضوع. فادي بلشتوا سنه 1997 صحيح. وين عم بتعلموا؟ كيف عم بتعلموا؟ كيف عم تقدروا توصلوا هالفنون الإيطالية للأولاد؟ طيب، على السريع نحن مجموعة من قدامى الكاراتيه. بما انه كان في تقصير رسمي يعني برعاية هالفنون الإيطالية، قررنا انه لحتى نقدر نسكر هالجاب هيدي هاللاكون هيدي، انه نجتمع نحن بين بعضنا، نعمل مجهود فردي، ونبلش نحاول نأمن اتصال مع خبراء يابانيين برات لبنان لحتى نقدر نجيب هالنقص بالخبرة يلي عنا اياه نحن، والنقص بالاحتكاك يلي عندهم اياه اللعيبة يلي نحن كنا نعاني منه وقت كنا صغار، لحتى نقدر نجيبه. هلا نحن موستلي بنعلم كاراتيه وايكيدو وايايدو. اوكي. نحن اليوم موضوعنا الايكيدو، بس لا نحن يعني اذا بدنا نعرف عن حالنا بدنا نقول نحن انترناشونال شوتوكان كاراتيه فيدريشن يلي نحن افيليه لها هي كاراتيه. فموصلي نحن نشاطاتنا كاراتيه، بس كمان نحن بنعلم ايكيدو. رح ناخذ وقفه سريعه، بعد هالوقفه رح نكمل حديثنا. رح نحكي لكن ايكيدو تلاميذ لبنانيين عم يتعلموا فنون ايطاليه، والبعض منهم عم بيكون موجود لفتره قصيره باليابان. خليكم معنا.
لكن الفنون الإيطالية فدي شو أهمية الفنون الإيطالية إذا بدك بتربية الأولاد؟ شو بيستفيد الولد يلي بيتعلم بيفكر الواحد إنه بس هو فنون إيطالية يعني يعمل مشكل؟ شو الحلو شو أهم شيء عم بيتعلمه الولد من هالفلسفة؟ ليك نحن عندنا 5 شعارات بنرددهم باول واخر باخر كل صف يعني ومنطبقهم على الاولاد وعلى كل الناس يلي بيعملوا معنا كاراتيه او ايكيدو او وات ايفر. هول شعارات بتحسهم مبادئ فلسفيه كل الناس مفروض يمشوا عليهم. يعني نحن بنبلش seek perfection of character، اسعى الى كمال الذات، respect others، refrain from violent behavior، احترم الاخرين، ابتعد عن اعمال العنف. عرفت يعني هول ال5 مبادئ اجمالا ما سميناهم كلهم بس انه هودي بيطبقوا بكل جمهوريه فاضله. نعم اذا بدك. وبالتالي نحن بنعلم الاولاد انه يعيشوهم بحياتهم اليوميه ابتداء من فوتة الصف يلي بيوصل مؤخر على الصف. اذا كان عملت التحيه ما بيقعد يفوت، ان شاء الله بيكون جاي ساعتين على الطريق ما بيقعد يفوت. فالكل صاروا يعرفوا انه وقت الصف ببلش لازم يكونوا كلهم موجودين. الكل صاروا يعرفوا انه ما في واحد يحكي بالصف. الكل بيعرفوا انه هذا الدوجو هو مطرح ساكرد بليس، هذا مطرح مقدس. دوجو المكان اللي بتتمرنوا فيه، دوجو هو المكان اللي بيتمرنوا فيه، وبالتالي بيصير له احترامه تماما. هيدي كلها المبادئ بتنزرع بالأولاد من هن وصغار. وبعدين انا دائما بحب اقولها هيدي العباره انه بتفوت بنفسيتهم بدماغهم بالعرق والدم يعني. لانه هاي بيدفعوا حقها. رح نحضر فيلم سريع. The movie we're going to watch now is from Lebanese visitors visiting Japan and visiting Doshu. دوشو هو اللقب يلي بينعطى لفادي. هو اعلى مرجع بالايكيدو بالعالم يلي هو رئيس الايكيكاي. ايكيكاي هي مركز الايكيدو باليابان يلي هو اكيد من مطرح ما بلش الايكيدو. دوشو اليوم هو حفيده لموريهي ويشيبا اوسنسي يعني المعلم الاكبر يلي هو اسس الايكيدو. دوشو موريترو ويشيبا هو ابنه يعني. اجا من بعد موريهي ويشيبا اجا كيشومارو ابنه لموريهي ويشيبا. هلا كمان توفى اخذ مطرحه ابنه موريترو. بكره ابنه لموريترو كمان ميتسوترو اسمه. بكره هو بيستلم. يابانيتك صارت كتير منيحه. لا الاسامي على القليله. خلينا نشوف لك المجال سوا. Culture and Aikido. Aikido is just one part of a whole Japanese culture and is always based on many other factors with Japanese people's traditions throughout history. Thus, Aikido is a Japanese culture as well as Japanese culture is reflected in Aikido. Therefore, Japanese culture and Aikido are mutually combined like other traditional influences throughout history. As an example of such is the fusion among the Bushido culture, Zen and Shintoism that certainly created the heart of Budo. What is or can be the influence of Aikido as an art of peace on a country that had a history of civil war due to religious differences? Aikido is not an almighty medicine for every disease, but for people with different religious background, if they have a chance to actually speak and touch and Mr. Masami, you've helped the ISKF with the logistics. What was what's the involvement of the embassy in this initiative? We provided the equipment basically, like it was judo wares and that stuff. I mean the wares and also the tatamis that are used for the practice. And yeah, basically all these the equipment. That's the basic. لكن السفارة ساعدتكم بالتتامي السجاد يلي بتشتغلوا يلي بتتمرنوا عليه. وبعض الاشياء اللوجستية بهالمشاهد. لكن عم نشوف الدوشو فادي اللي هو لكن حفيده لمؤسس الايكيدو. يعني بتصور انه بالنسبة للناس يلي بيتابعوا ايكيدو هيدي الشخصية هيدا اهم فيجر، هذا اهم شخصية موجود اليوم بالعالم. مين هن الزوار يلي معه؟ هودي انستراكتورز من عنا من جمعيتنا نحن. راحوا على اليابان وتمرنوا معه وهلا عم يعملوا معه انترفيو هون. هلا بعد شوي رح نشوف يحو هلا بلش عم يعمل عرض. هو كل سنة بيقدم عرض بالايكيدو. هيدا هو ومثل ما شايف الايكيدو هي هو فن دفاعي بامتياز. يعني الايكيدو ما فيها مباريات. الايكيدو كلها دفاع. في شخص بيهجم والايكيدوكا او لا يعني ممارس الايكيدو هو بيدافع دائما
وبينهي القتال دايما بطريقه سلميه بدون ما يأذي الاوبوننت تبعه. نعم. شوف كيف بياخده، بيحاول يعمل له سبمشن، يعني يعمل اخضاع بشكل انه خلص بيضطر يطبش على الارض ويستسلم. نعم. يعني هو يعتبر قمه بفنون القتال لانه تحديدا ما بيأذي الخصم، بينهي القتال بدون ما يأذي الخصم. سؤال بركي خارج الموضوع، قد ايه عمره الدوشو دوشو كبير، عمره فوق ال70 اللي عم نشوفه هلا؟ صحيح. بيلاقيها يعني صحيح. هي لكل الناس، هي لكل الناس. دائما المارشال ارتس نحن بنقول هي منا للاوفر اتشيفرز، يعني مش لاشخاص لياقتهم البدنيه متفوقه، هي لكل الناس. كل واحد بيقدر يعمل ايكيدو او كاراتيه على قد جسمه، بيقدر يعمل مارشال ارت على جسمه، وكل ما قرب المارشال ارت تبعه من جسمه كل ما صار المارشال ارت تبعه افيشنت اكثر، عم بيطلع اكبر راندمان، يعني نعم. اكبر منتوج باقل مجهود ممكن. هيدي الغايه من المارشال ارتس. Mr. Masami, what are your embassy's plans for the coming months regarding spreading more of the Japanese culture in Lebanon? Well, before talking about the plan, we already launched Japan Week last Yes. week at the San Joseph University, and ISKF participated and did some demonstration in front of the students and audience. And also on Monday, we will have a demonstration at the school in Junior. And also, well, this is a little bit long time ahead, but Tokyo is going to host the 2020 Olympic Games. So in reflection of that, the government of Japan is trying to promote sports cooperation. And also we are further strengthening the ties through this cultural exchange with, particularly with Lebanon. لكن الأسبوع الياباني كان من أسبوع عم بيتم بلبنان، بالإضافة ل عم بيكون في زيارات مع الاي اس كي اف بمدارس وبجوني وببيروت، عم بتفرجوا، عم تعملوا ديمونستريشن. صحيح. كمان كان عم بيخبرنا إنه بسنة 2020 رح يكونوا الألعاب الأولمبية، the Olympics, the Summer Olympics. Yes, 2020. الألعاب الأولمبية الصيفية سنة 2020 بطوكيو، فمزبوط في شوية وقت، ولكن بلشوا يحضروا ويقووا العلاقات رياضية طبعا مع البلدان. How can we summarize the culture of martial arts? Well, as I said earlier, it's about discipline. It's discipline. Self-discipline. And also seeing is believing. So what I recommend is definitely for people to see what they do at ISKF, first of all. But to summarize it, it's self-discipline and respect to others. So when we learn martial arts in Japan, we are taught not to use it, to avoid a situation where you have to use it. You have to, run away from it first. First of all, avoid it. But when you have to use it, but with self-restraint. No. Okay. لكن is it a sport or activities that are still very popular in Japan today? The Japan that is very advanced technologically, industrially, economically. Is it something that you remember as part of your heritage, or is it something that is still being practiced every day? It's a very good and interesting point. The Japanese culture is coexistence of traditions and cutting-edge technology. So these two things, they are not contradictory. They coexist together, and we try to harmonize these, the extremely modern elements and traditional elements, and they live peacefully. There's no contradiction. Thank you. لكن اليابان يلي طبعا متقدمة جدا هي مزيج بين التقليدي وبين التقدم التكنولوجي، فهالرياضات هالفنون الإيطالية بعدهم لليوم بيمارسوها. طبعا لما بيتعلموا أول شيء ما يستعملوها غير للضروري، لأنه هالفنون هي أول شيء self discipline واحترام للآخر. فادي ISKF, any other plans, any other projects coming up? أكيد نحن عنا أشياء كالندرية سنوي، عنا رزنامة سنوية للنشاطات اللي تبعولنا. نحن في منهم مثلا هلأ جاي إيفنت نهار الأحد بكرة. نعم. يمكن أنتم كمان رح تصوروا فيه بمدرسة شانفيل، رح نعمل الشوتو كاب تبعنا اللي هو كاراتيه، بس نحن هذا مش موضوعنا اليوم. بكرة بندعي كل العالم يطلعوا الساعة 9 بكرة على الشانفيل ويتفرجوا على المباريات. موضوعنا اليوم نحن ايكيدو. أنا بيهمني أقول شغلة، بيهمني أقول إنه نحن
كنا وحده من الاربع جمعيات يلي اسست اتحاد الايكيدو بلبنان. نعم. يعني بتعرف بده الاتحاد يتاسس 4 جمعيات بدها تطلب التاسيس. نعم. احنا كنا وحده من الاربعه يعني فاوندي. زياده انا شخصيا كان لي الشرف انه بركي حط الانظمه تبع الاتحاد الايكيدو. يعني نحن سعينا انه يكون في اتحاد ايكيدو بلبنان. نحن KSKF لبنان. نحن اسمنا الرسمي كوك شوكوران لبنان. نعم. بس لانه ISKF هو فيدريشن بقى نستعمل الاسم الرسمي تبعنا اللي هو كوك شوكوران. نحن صحيح جمعيه بشكل رسمي، انما نحن عندنا نوادي تمتد من عمشيت لبيروت لمدرسه الفرير ساكريكور الجميزي. يعني من عمشيت لمدرسه شانفيل لنوادي لنادي الرمال لنادي ساحل العلمي اللي هو مركزنا لجعيتا كونتري كلاب للمارينا كل هول عم بتكونوا موجودين لسبرينج هيلز. هول كلهم نوادي تابعه لنا. جود لك. ثانك يو لزيارتكم. ميرسي. انا بس بدي اذكر برقم تليفوننا اذا حدا بيحب يتصل فينا اللي هو 09641 241 والفاكس 09641 ما حدا بيستعمل فاكس يا فادي. 841. ليك الاتحاد اللبناني للكاراتيه والايكيدو بس بيستعملوا الفاكس. شوف قديش صاروا ديباسي. ثانك يو فور يور فيزيت ساينارا. Thank you very much. شكرا لزيارتك مشاهدينا. هيدا كان نهارنا من MTV لايف. انا بتمنى لكم ويك اند بيعقد. دبوا على حالكم. باي باي.